جيت ناشدت الكاظمي، قلت له يمه يمه اريد لي بيت. قال بيت؟ قلت له ايه. اي شو ما احس. قال اقعدي اوقفي. ما احس ان جايب لي جدر مع الشوربة، جايبت الخدامة. محمد الشيع السوداني، يمه يمه انا بشاربك يمه، هذا جاب لي جدر شوربة الكاظمي، جدر شوربة جاب لي. قلت له اريد لي بيت، الكاظمي جاب لي جدر شوربة. شو اسوي بيه جدر شوربة يمه؟ اسبح بيه؟ ما لك علاقة، انت امي انا امي ميته. عمر الطويل لك. انا وياك على مد الله، يشهد الامام العباس علي. قسما بابا فضل العباس، ما اعرف اخذ نفس بيه. بعد يعني هسه معقولة يا الهي، هسه راحت من قبل الناس المحترمة، اهل الفلوس، اهل الغيرة، ويقول لك ليش تصور انت؟ طبعا اصور، هذا الاسم اعشقه، الاغاثة، الانسانية، الرحمة، احنا اغلى ما نملك الدماء اعطيناها. هذا البيت عائلته مال العروس. الصحة والسلامة. أيوة. كل أم عراقية. فندعي من الله سبحانه وتعالى إن شاء الله يوفقنا لخدمة هاي الناس. اليوم بعد المناشدة إلى دولة رئيس وزراء واحد خدمات العراق أستاذ محمد الشياع السوداني المحترم، تبت المناشدة من الحكومة المحلية متمثلة بأخوكم الشيخ أبو سارة الربيع إن شاء الله، وقدمنا له هذا الشيء البسيط بعد الآثاث كله جديد إن شاء الله، وراح تعيش عيشة تستاهل الأم العراقية تعيش هاي العيشة. اليوم مع كل الأسف لقمة لقيت ما عندها، علاج ما عندها، ابنها يغسل لها، لا متزوج بهذا العمر، مع كل الأسف. اليوم إن شاء الله هاي اللمة العراقية، هاي الغيرة العراقية، الله يعزكم وأنا بخدمتكم. علاج منا الآخر يوم عندي أشتم به وآخر نفس عندي اليوم علاجها علي. شنو تحتاجه هاي المرأة الطيبة العراقية الأصيلة؟ وإن شاء الله استجابة سريعة من قبل المدير. يوديني محمد الشياع السوداني، من هو بغيره؟ إيه. بس ودوني إلى وصلوني إليه. صح. بس لبو الشربة وديتوني. اي والله، اي والله يا يمه، اي والله. صح. اي والله. واحد قال هسه انت يا ابو شم ابو السمك، شم ابو ساره. ان شاء الله، ان شاء الله. شرف لا يناله الا الشرفاء هو خدمة الفقراء. يما شو توجهين كلام للشيخ ابو ساره الربيعي خادم الفقراء، مثل ما اطلق هذا اللقب هو على نفسه. اي والله. شو تقدمي له كلمة؟ شو اقدم قليل والله، شو احكي قليل والله وبالله، شو احكي قليل وياه، لان كذب كذب مثل كذب كذب، كلها شفتها كلها، ما خليت واحد ما شفته. انا خدمتك. ماكو والله بعد. والله حيل مرتاحة. طباخ جديد، فدوى حلقك، فدوى ثلاجه جديدة، تلفزيون جديد، تلفزيون جديد، غرفة نوم باش تنصب لها. بعد عمري. والسمك، السمك السمك هسه جاها. انا ليش وقت ادق عليها السمكة؟ والله بالله ليش وقت؟ مع كل اسف. سميتها يمه، سميتها حموده، قال والله يا يمه ما كفت، حفاظات وعلاج وما ادري شنو ما كفت. الصحة والسلامة، الله كريم، العمر الطويل. نعتبر اليوم هي الأم الثانية إلى الشيخ أبو سارة الربيعي وخادمكم. اليوم هذا البيت إن شاء الله البيت بيتها، ولحد ما استحصلنا الموافقة هسه حاليا بالتليفون إن شاء الله حنكمل كل إجراءات قطعة الأرض، ونتم استحصال الموافقة من الشرفاء وإن شاء الله من الأمين العام ببنائها إن شاء الله، نتكفل بالقطعة، نتكفل بها أمام الله وأمام جمهورنا. واليوم اليوم اليوم كله من الزبالة. يقط الزبالة. صورة مستعزة بها الحجية هي. اي والله، أيوة. هذه الصورة المباركة شيبة محمد الصدر. فإن شاء الله مباركين بهذا العمل كل إخواننا الموجودين. سيتم تجهيز هذا البيت خلال 72 ساعة، تجهيز كامل للأمانة. ما نطلب بس الدعاء إن شاء الله. اريد اوديها هذا شو اسمه؟ المن؟ المقتدى. صار هي رسالة واصلة. كذب مثله. رسالة واصلة إلى السيد مقتدى الصدر. مقتدى الصدر اريد. حفظ الله ورعاه إن شاء الله. اليوم احنا مباركين. لا بالشوربه ولا غير. مباركين. اي والله. مباركين ان شاء الله بهذه الشيبة المباركة. اي والله. واحنا اليوم هذه السيرة سيره مسيره العفو مسيره الجهاد. شو شنو تودوا لي؟ اليوم الحجية فرحانة بصراحه، فرحانة بالسمكه وفرحانه بالبيت وفرحانه بالغراض وفرحانه بهاي اللمة الشباب ولدها. اليوم بدا ما عندها احمد صار عندها 50 احمد. حمود اريد سمكة يما. الدليل علاجك واصل؟ والله بعد عمري. العلاج راح يتم لك 24 ساعة دكتور، كل 4 ايام 5 ايام يشوفك وانا اكون بخدمتك. تحية حب واجلال واحترام لكل ام عراقية واخت عراقية. والله اللي عنده غيره يباوع على هاي الناس، اللي عنده شرف يباوع على هاي الناس. فاحنا ان شاء الله محفوظين بغيرتنا العراقية ونحسن كل الدول حاسدتنا على الغيرة ايش عليها. كذب كذب. الله يعزك والنعم. والله كذب. ام عراقية وتستاهلين انت. كذب. صار. كذب.